رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. راح ندير لكم كريمة الماء اللي تجي في les tartelettes اللي يبيعوهم برا. اذا هذه الوصفة كنت وعدتكم بها من قبل، كي درت لكم مشروع les tartelettes هذاك، وكنت قلت لكم باللي نحط لكم هاد la crème تاع الماء اللي تعتمدوها les pâtissiers باش يخدموا هاد الوصفة. اذا هاد الوصفة اقتصادية بزاف وما تكلفش اللي حبت دير مشروع تاع les tartelettes. هنايا واش نسحق مقادير: عندي نص لتر تاع الماء، عندي مغرف كبيرة تاع حليب بودره ولا لحظه، عندي تاني من 2 مغارف حتى ل3 مغارف سكر، عندي 4 مغارف تاع la maïzena ولا النشا، وعندي la vanille نديرها في الاول ونديرها في الاخر. هنا نشد كسرونه، نحط كامل المقادير تاعي بارد في بارد، نحط الماء ونحط la maïzena ونحط لحظة ونحط السكر ونحط la vanille، نخلطهم مليح بارد في بارد، ومن بعد نحطهم فوق النار. نبقى نخلط فيهم حتى وين تعقد لي هاد la crème هذيا. هنايا ال méthode crème pâtissière نفس الشيء. اذا هاي ليك la crème تاعي بعد ما اختارت لي كما راكم تشوفوا هنايا. نكهها بالعطر اللي حبيتوه. انا حنكهها بعطر الفراوله، نتوما ديروا العطر اللي حبيتوه ونخلطوه مليح، وبهذا تكون la crème تاعي واجدة. هنا تقدروا تزيدوا مغرف صغيرة تاع زبدة اللي تحب تزيد. نخليها تدفالي شوية باش نقدر نديرها في la poche ونزين بها les tartelettes تاوعي. هنايا بعد ما بردت لي شوية هذيك la crème، انا درتها في sachet تاع حليب ودرت لها la douille، وهام ليك les tartelettes تاوعي. كانوا عندي déjà سمانه وهما بقاو محافظين على القرمشه تاعهم، بقاو محافظين على الشكل كما قلت لكم من قبل. اذا نبدا نزين في la crème تاعي، في les tartelettes تاوعي عفوا. هكذا ديروا الشكل اللي حبيتو، انا درتهم على شكل مواج كما راكم تشوفوا. صراحة يجوا بزاف بنان بهاد la crème، on dirait pas كامل خدمتوها بالماء. هاي ليك، ومن بعد تزينوا les tartelettes تاعكم بالفاكهه اللي تكون عندكم في الدار. انا داك النهار كانت عندي شوية تاع تشينا وعندي شوية تاع les fraises، زينت بها la crème تاعي. اذا هام ليك les tartelettes تاوعي كيما راكم تشوفوا، كي كملتهم درت لهم la crème، درت لهم les fruits من الفوق، وندير لهم les caissettes هكذا كيما راكم تشوفوا. ديروا لهم la gelée في هذيك الفاكهه. انا اليوم ما درت لهمش la gelée. المهم هادو هما les tartelettes تاوعي، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. طريقه سهلة تاع la crème هذه، ان شاء الله تكون عجبتكم وتجربوها وتعطوني رايكم في التعليقات. هذه هي بالنسبة les tartelettes تاوعي فارغين، تقدروا تخبوهم في ال congélateur، كي تسحقوهم تجبدوهم قبل وديروا لهم la crème تاعكم. بالنسبة اللي سقساوني شحال يتباعوا للحبه، يكونوا هكذا معمرين تقدروا تبيعوهم من 3000 الحبة حتى ل 5000 الحبه، وكي يكونوا فارغين تبيعوهم 2005، 2500 الحبه. اذا هذه هي بالنسبة la vidéo تاعي تاع اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. الى عجبتكم خلوا لي j'aime، un petit commentaire. نخليكم على خير ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر، ومع السلامة وصحة فطوركم.